وحق الله الا كنت ناعس، كنت جابد عليه ناعس، كنت في الماتش ديال الريال والسيتي وناعس. كنفيق كيقول لك المغرب رد الكان. شوف هذا حلم راه ماشي حلم، راه كتحس براسك دخلتي لواحد l'univers parallèle، مشيتي لواحد البعد اخر. ولكن باش تكونوا فاهمين دابا انا علاش بغيت نهضر على هذا الموضوع هذا، حيت شوف حنا توقعنا الهضرة هذيك، عارفين بنادم غيهضر، شوف ما ساهلاش بنادم ما غتصرتش ليه. ولكن دابا المشكل انه راه ماشي في هاد ال plan اللي طرا ديال la CAN، c'est que هو الناس بعض المرات ملي كتكون شي حاجة هما ما متقبلينهاش كيبداو يقلبوا لك على كاع les excuses اللي c'est psychologique. مؤامرة ماشي مؤامرة لا القجع. وبهذه المناسبة dédicace لفوزي القجع الخدمة اللي دار، و dédicace حتى الركراكي و l'équipe اللي عندو كاملين. دابا المشكل انه ملي كتجي تشوفها كتقول لي الشريف دابا حنا كنلعبوا كره القدم، كره القدم فيها واحد القوانين حنا متفقين عليهم كاملين. لا عطيتيني حمراء راه حمراء، جوج صفرات راه حمراء، ما غاديش تجي تبدا تحلم لي تقول لي لا راه المؤامرة. حنا في هذوك القوانين اللي كاينين التنظيمية اللي حاطينهم وحنا كاملين متفقين عليهم، كاين واحد القانون بين اتفقنا عليه انا وياك خويا، الا كنا كنلعبوا كره وخرجتي راه كتعتبر forfait وخاسر 3-0، ساهلين متفقين تسني طحن الباكيط. دابا المشكل انهم هما عارفين هذا القانون وخرقوا هذا القانون، والنتيجة logique، حنا ما اجتهدناش، ما درناش شي حاجة من راسنا، logique اي واحد غيشوفها يقول لك هادو راه خرجوا راه forfait صافي راه المغرب اللي داها. mais المشكل اش كيوقع هو ان الانسان ملي كيكون بعض المرات كيامن بشي حاجة هو راه عارفها logique ولكن ما متقبلهاش، كيولي دماغه يخلق ليه جميع انواع les excuses اللي يطيحوا ليه على البال، جميع انواع les excuses، وغيجتهد في les excuses غيجتهد. وردوا البال من هاد القضية هادي. علاش انا عطيت هاد l'exemple ديال la CAN، mais هادي تقدر تطرف بزاف ديال الحوايج. شي parmi اللعيبات اللي في علم النفس مثلا بحال ال confirmation bias par exemple. شنو هي ال confirmation bias؟ ملي كتكون كتناقش مع شي واحد على شي فكرة، واخا يقنعك واخا يجيك logique، انت مقتنع بواحد اللعيبات ومقتنع، ملي كتمشي تقلب في جوجل ولا تسول ChatGPT ولا شي لعيبة، à l'époque جوجل، دابا تشات، دابا ال AI، كتسول بواحد الطريقة باش ي confirmer لك هذاك الشيء اللي انت مقتنع به. وهنا ما كتبقاش في اطار واحد l'échange ديال حنا كن développer واحد l'idée وغنشوفو، لا، كتولي انت باغي ما كتبقاش عقلاني، كتنحاز، كيولي واحد الانحياز. و même temps كاين واحد اللعيبة سميتها cognitive dissonance، حتى هي غادا في هذا الاطار. cognitive dissonance شنو هي؟ هي ملي كيكون عندك جوج الحوايج متعارضين في مخك في نفس الوقت كيبرزطوك. شنو هما اللعيبات اللي متعارضين؟ نعطيكم exemple simple في ال cognitive dissonance اللي حنا كنطيحوا فيه. مثلا تقول لي خويا انا sport وباغي ندير la motivation، وما كدير والو، لا sport لا motivation لا discipline لا عبو الريح. وهنا باش مرض دماغك ما كيتقبلهاش، انت كتقول حاجة وكدير حاجة اخرى. وتخيلوا معايا هاد اللعيبة هادي في الكان غيبغيو يديروا ال confirmation bias، يقول لك راه هاد اللقطة طرات مع هاد اللقطة، اذا مؤامرة. وعاد ال plan ديال ال cognitive dissonance انه هما بنادم مقتنع بديك l'idée ديال حنا ها قوانين التنظيمية اللي عندنا. راه ما يمكنش بنادم غيقيس كره بيديه في البلاصة ديال البيلانتي وما ياخذش بيلانتي. هذا غير exemple ماشي زعما طرات. donc هما هاد القوانين التنظيمية متقبلينهم ولكن ما متقبلينش النتيجة. donc هنا يبداو اختراعات. وهذا علاش عطيت هاد l'exemple باش عاوتاني نرجعوا انهم في حياتنا اليومية ملي n'importe quelle situation نردوا البال من هاد الانحيازات المعرفيه اللي كتوقع لينا ونحاولوا نخرجوا من الاطار بدون عاطفة. الدراري العاطفة ما عندنا ما نديرو بها في التحليل. انا كندوي على التحليل، ملي كتكون تبغي تحلل شي حاجة، شوف كتناقش انت وصاحبك ولا كتناقش في اي لعبه، اول حاجة حطها كقانون انك غتكون غلط. وهذا النقاش هذا راه ماشي نقاش من اجل اثبات شي لعيبة، انك شكون هو الشرع وشكون هو الصحيح في النقاش، شكون اللي واعر. لا، النقاش عبارة عن تبادل الافكار، حنا كنتناقشوا ما كنتكلاشاوش، وغتسمع وغنطرح اسئله، غنسول نسول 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 orienter la réponse. ربما الاخر عنده الصح. ربما يقنعني بشي لعيبه، ولا قنعني مرحبا، ن développer اكثر ولا نسول ونعطي شي انا دلائل اخرين، ولا عندي فكره، ماشي نقنعو من اجل هدف الاقناع باش صافي راه زمطتو. لا، انا مثلا عاد جي عندكم كنتناقشوا في واحد ال sujet، ماشي نعطيكم exemple parmi المواضيع مثلا اللي كنتناقش فيهم، اللي مؤخرا تناقش فيهم، هو الحيوان واش تكاستريه. انا contre هاد l'idée صراحه زعما الحيوان ما انا كنقول زعما c'est حشومه، ما عنديش شكون انا وما من حقيش، وبزاف د الحوايج. الا كنت غنربيه ن assumer la responsabilité ديالو، لا كانت هاد الوقيته ديال coupler راه نكوبليه ونشوف كي ندير، ولكن باش نمشي نكاستريه انا ما نقدرش. كاين كيديرها، ولكن دابا المشكل في هذا النقاش كل واحد و les arguments، كاين اللي كيقول لك ها علاش لا وهذا والامراض وهذه وهذه وهذه. كيبقى شوف كيبقى un échange، ماشي بالضروره، حيت انا نقول لكم واحد القضية باش نديرو في بالكم في اطار النقاشات. اول حاجه، الاراء ما كيتناقشوش، انت عندك راي وانا عندي راي. انا عجبتني بالكحل، ما تدخلش معايا في علاش عجبتني في الكحل، رايي هذاك، سوقي هذاك. الاحاسيس ما كيتناقشوش. جيت اخويا قلت لك شوف ما ارتاحيتش هاد الخرجه، راه ما نقدرش نعطيك دلائل علمية علاش ما ارتاحيتش. ما ارتاحيتش اخويا، احساس ما نتناقشوش فيه. donc هاد اللعيبة هادوك شنو هي اللعيبة اللي كتبقى قابله للنقاش؟ ملي كنبداو في la logique والارقام، ملي غنكونو كن échanger يو، نقول لك ها les arguments، ها هادي، دخل عندي ندخل عندك، ديك الساعات bien sûr نقدروا نقولوا الاراء ونقدروا نحطوا الاحاسيس في اطار النقاش، ولكن ما نفرضوهمش وما ناخذوش لعيبات personnelles وما يكونوش انحيازات وما نطيحش في ديك الدوامة ديال باغي ن prouver باش ن prouver ولا باغي نقنع باش نقنع. صافي قنعتو في النقاش، زمطو، صافي راه ربحت. لا، ماشي هذا هو ال plan، ماشي هذا هو l'objectif. حيت واحد الوقيته ملي انت كاع l'ego ديالك ارتاح، وغدوز واحد الوقيته وغتقول shit، ما كانش خصها تمشي بحال هكا، alors que كنتي تقدر تخلي النقاش مفتوح وتخلي الافكار كي développer او وهذا واراء، نعطيك نعطيني وهذا، ونقدروا نكونوا مختلفين وكن développer يو الفكره، كل واحد كي développer ها من جهته. داكشي علاش c'est normal في هذه القضية هذه اللي وقعات ديال الكان، ان بنادم غيدوي بزاف وال conspiracies والمؤامرات وايادي خفيه وهذا، وفي الاخر راه القانون دار حيت دار. ويجي عندك بنادم يقول لك وراه ما عمرها ما دارت. شوف، راه ديما واحد الحاجة كدار كتكون اول مرة شي حاجة ومزيان دارت. علاش؟ شوف دابا l'évolution، دابا الكره كتبان لك كاين واحد l'évolution في الكره وداك الشيء الى اخره، وخصوصا l'Afrique. donc هما ما غاديش ي risquer يو هاد الفوضى تطرا المرة الجايه، حيت parce que الا ما داروش دابا هنايا، ما كانوش حازمين في اتخاذ قرارات، غتبقى تعاود هاد اللعيبة هادي. وحنا بغينا نزيدو قدام، ما بغيناش نرجعو للور. ودابا كان الدراري شوف، قولوا لي في commentaire كيبان لكم ال plan اللي وصل جوج لهنايا، شنو هما المواضيع اللي تبغوني نهضر عليهم، اش بان لكم في هذا الفيلم، شنو هما الاراء ديالكم نتوما في هذا الشيء. وهذا ما كان، peace.